شاد، واللي يشعر يشعر، واللي ينسل شعره ينسل، طايح اكثر من نايض والنايض fatigué. ودحمان ميقري وين راه؟ لا تحوس على دحمان ميقري نتاعي. هو ماشي هنايا صافي خليه يحتاجوه واحد شغل هناك. شغل ليه؟ امسح مخالك امسح، او روح للقهوة. يعطيك الصحة عمي سعيد، خليك الكبادي في الأرض. ايه خليها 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 خليها. روح. على خير عمي سعيد. ويحو. والديوان هذا كيفاه؟ واش من الديوان؟ عيب عليك يا الحسين وليت تنسى. اللي قلت لي فريها لخالك الطوموبيل هذاك تاع البوطوات هذا. اه. او فريا ان شاء الله. او مامو فرات. قال لك راه ميسا. اكذب بسلامتك يا الحسين تكذب. السلامة سيدي حمان. الله يسلمك. واش راك؟ Très bien. Yes. Ça va bien. Très très bien. خليتو au complet. Ah oui, avec la petite famille. راك على بالك la femme ضبيعة. Très bien. Ah, en bonne santé. والغربة واش راك؟ واش من الغربة يا سي ربيع؟ là-bas. العيشة والو. راهي. واش راه سيدي؟ Un café. Bien serré, hein. Ah, je sais, je sais. Merci. Merci. ها هو السكر. شو كاش ما خصك سيدي حمان نقول لي pas de problème. Bon café. لا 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 والله والو. والو والو. Bonjour دابلعي. أهلا. اعطيني un bidon de 5 لتر تاع l'huile 5, un paquet de spaghettis et une boîte de café. شوف ما باقيش حديث. عندك 50,000. 50. شحال جاو؟ 20,000. خلصة. Encore toi. دحمان. لا شوية. واه يا jeune السلام مع الصباح كل خطرة خالصة خالصة خالصة. با mon vieux تعرفني؟ Vous êtes la famille. قول لي يرحم بابك انت شكون؟ يا عمي دحمان ما قلتليش انايا. يا كان راني بكري كنت organisateur كنت تعطيني المسامر باش تتصور. Non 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 c'est ça c'est ça c'est ça صافي. ولد عمي الوناس. Ah oui, je me souviens درك حسين ولد عمي الوناس. الله يرحمه. Je m'excuse. مات الله يرحمه. مات بالقنطرة. Votre père كان beau-père. صح كبرت الله يبارك. الله يسلمك. وليت راجل لا. وقت الزواج. بصح شوف الا كش ما تحتاج n'hésitez pas قول لي. Justement باش نقول لك واش من هو ما تهضرليش برك على l'hébergement. لا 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 راك على بالك الدعوة اللي راهي مزيره. يعني نقولها لك بغيت نناسبك صح صح والله انت انسان مليح وش يا ودي والله غير. Mais vraiment يا حسين mon fils qui m'a surpris وراك على بالك tu n'es pas le premier et tu n'es pas le dernier فهمت يجيو يخدموا في بنتي ساندرين. وراك على بالك يا حسين يا les immigrés sont libres انا je peux pas forcer ma fille فهمت. يا عمي دحمان انت ثاني واش وصلنا الفرصة واش بيك؟ صح علاش خيرت بنتي ساندرين؟ الدوار ما كاينش البنات في الدوار راهم قرقور راهم من هنا البنات في الدوار. الانسان كي يتزوج يحوس على الفاميليا يحوس على الناس الملاح كما نقولوا حنايا مع من يسلك. انت راك الله يبارك انسان راك حبيبي من بكري وهذه هي بغيت نناسبك. بصح يا حسين mon fils لازم بنتي تعرف بيك تعرفها تحكي معاها تحكي معاك. نحكو ولا جيت انا جيت باش نحكو. هي نحكو. روحوا نحكوا. لا لا. يا عمي دحمان، نحكوا عمي دحمان، وحنا ولا جينا نحكوا، يلا يلا عمي دحمان. يا خويا، mais هذا صمت، هذا صمت، يا لطيف. دارها الباندي، دارها. خرج الاولى تاعو جابها في الدار. تاع ربي كان الحوتي اكتيفي عليك وقتك. يا جماعة، ودخل مع لبة. وماشي هكذا، هذاك شنو راه يدير له على بالك؟ يعرف كاع الشوافات تاع هنايا، انا نعرفه. لو كان ما راه يدير له حتى حاجة، انا حتى هو اللي يدخل معاه، انا ما ندخلش. انا نقول لكم حاجة، اكتيفوا على زمانكم، sinon راح تلافا. Oh mon Dieu، c'est pas vrai ça، ريبنا الحسين، ال projet اللي كان في راسي راح. وانا ما قشي اللي شريت نبيعو. وانا ناكتيفي ناكتيفي ناكتيفي، ما نفشلش، ماشي السنة، العام الجاي. صح يا ربي صح. وانا يا carnet تاع الكريدي معمر عند بالعيد، في حياتي ما غسلت سناني، وليت نشري في شكاره السيرات، dentifrice، الشامبوا، الريحه، وقلت لهم ها نبيع الدنيا نخلصك. ها صح، معليش، الاخبار يجيبوه توالا. واش خدمت انا كاع خسرهولي، طب نكتب الشعر في الليل، ديك الشغل غير انا اللي شريته، صح غير انا اللي ندي سوندري، غير انا. Bon, il y a Sandrine, bonjour. Allez, viens, viens, viens. Viens. On a drôle invité aujourd'hui. Merci. Voilà, Je vous présente Houti, Joyce, ma femme. Bonjour la femme، bonjour la femme. يا خدمت عمي دحمان. Voilà, bisous, mon fils. Et ma fille, Sandrine. Sandrine. Ça va, oui. Voilà, c'est ma petite famille. Ah, bien, bien, soyez bien, voilà, logique, bien. Merci. Voilà. Bon. Ah oui, ah, merci, hein. Voilà. يلا يلا، خلينا نلقى واحد باش يتفاهموا. يعطيك الصحة عمي دحمان. يا زيدو، يلا يلا. Bonjour. Toi, moi, restez ici. Discutez. Moi, prochaine, ma femme. Regarde. Tu sais, moi, je vais toi. Je vais devenir fou. Ah, je vais devenir fou. Et moi, ça fait longtemps courir à toi. Courir, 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 pour déclarer l'amour. Moi, c'est directement, hein. Moi, je t'aime. Ah, c'est déjà pas comme ça dit, non. Ah oui. Moi, sérieux. Moi, sérieux. Ramenez maman. Ramenez maman, parlez de maman. C'est la bague. Ah oui. C'est la bague. Après, moi, ton fiançage. Et toi, ma fiançaise. Après, mon mari. Mon mariage en France, pas ici. Ah oui. Pourquoi c'est comme ça? Pourquoi? Excusez-moi, mais votre façon de parler est trop drôle. Ah oui. Drôle. Ah, puis je vous pose une question. Pose, pose. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Moi, c'est tout. Ah, moi, c'est. Ah, c'est tout, hein. C'est tout, hein. Et moi, maçon, manœuvre, peintre, la mécanique. C'est le sport. C'est le sport, voilà. C'est le sport. Gardien, gardien du but. C'est plongé. C'est plongé, reste de la caillasse. C'est que je dis pas. C'est papa. Qu'est-ce que c'est كروج؟ Qu'est-ce que c'est كروج؟ Qu'est-ce que c'est كروج؟ Moi. Fini. Non. Chic. Non. Café. Non. Écoute, donc, ça m'intéresse. Mais là, il va pas partir من هنا، فهمتي؟ S'il te plaît, Ahmed, je me demande كيفاش.